ديال اليوم لي زادجيكتيف بوسيسيف، صفات الملكية. قد يكون هذا الشخص الذي يملك شيئا ما يقدر يكون أنا جو، أو أنت tu، كذلك هو أو هي il elle، أو نحن nous، أنتم vous، هم أو هن il et elle. يعني صفات الملكية تختلف من شخص إلى آخر. أن نأخذ مثال على ذلك باستعمال المفرد je tu il أو elle. je أنا، إذا أردت التعبير عن شيء أمتلكه في المؤنث، يعني بغيت نعبر على واحد الحاجة في المؤنث تنستعمل ما. بغيت نعبر على شي حاجة في المذكر تنستعمل مون. بغيت نعبر على شي حاجة في الجمع تنستعمل مي. مثلا سيارة فواتور، هنايا سيارة. إلا بغيت نعبر بأن هذه السيارة في ملكيتي أقول ما فواتور. ما فواتور هي سيارتي، سيارتي. عندي لا فواتور فيمينا، لذلك استعملت ما فواتور. بالنسبة للمذكر عندنا ليفغ مذكر، ليفغ مذكر. مون ليفغ يعني كتابي، كتابي. بالنسبة إلى بغيت نعبر على الجمع بأن هذه الكتب في ملكيتي أقول مي ليفغ، يعني كتبي. مي ليفغ. يعني ما بالنسبة للمؤنث مفرد مؤنث، ما مون بالنسبة لمفرد مذكر، مي بالنسبة للجمع سواء مؤنث سواء مذكر. tu بالنسبة ليك أنت، يعني بغيت نعبر على شي حاجة في الملكية ديالك نتايا. شنو غادي نقول؟ بالنسبة للفيمينا تنستعمل طا، يعني تنقول طا. مثال. كذلك لو ماسكولين طون، طون. في لو بلوريال تي، تي. مثال تا فواتور يعني سيارتك. فواتور مؤنثة فيمينا استعملنا تا فواتور سيارتك. يعني هنايا بغيت نعبر على شي حاجة انت اللي تتملكها. بالنسبة للمفرد لو ماسكولين غادي نقول طون ليفغ، كتابك. كتابك يعني انت اللي تتملك هذا الكتاب، كتابك. كذلك إذا بغيت نعبر على شي حاجة في لو بلوريال تنقول تي ليفغ، كتبك. يعني ليفغ عندنا الجمع، غادي نستعمل تي، كتبك. يعني تا بالنسبة للفيمينا، طون بالنسبة للماسكولين، اي تي بلوريال بالنسبة للبلوريال. كذلك إذا بغيت نعبر التعبير عن شيء يمتلكه هو أو هي il elle، féminin تنستعمل ça، le masculin son، le pluriel c'est. يعني sa voiture، sa voiture هي سيارته أو سيارتها، يعني في الملكية ديالو هو ولا في الملكية ديالها هي. كذلك son livre بالنسبة للمفرد كتابه أو كتابها. بالنسبة للجمع سي، سي ليفغ، كتبه، كتبه أو كتبها. يعني سهل. سا بالنسبة le féminin, le son pour le masculin et le c'est pour le pluriel. دابا خدينا دي زيكزامبل في المفرد، يعني في لو جو، في لو tu، في لو il et elle. دابا غادي ندوزو الملكية بالنسبة للجمع. بالنسبة نو، نو في لو فيمينا اي في لو ماسكولين. نو نحن،
بالنسبة لو فيمينا اي لو ماسكولين تستعمل نوتخ، لا يتغير. بالنسبة لو بلوريال تستعمل نو. نو يعني إذا أردت التعبير عن شيء نحن نمتلكه، نحن نمتلكه، نقول نوتخ إذا كان في المفرد. أما إذا كان في الجمع غادي نقول نو. مثال نوتخ فواتور يعني سيارتنا، نوتخ فواتور سيارتنا. كذلك في الجمع نقول نو فواتور، نو فواتور. يعني هنايا نو تتعني نا، يعني بالعربية نا، النون هو الألف نا. كذلك نو ليفر، نو ليفر كتبنا، كتبنا، نو ليفر كتبنا. يعني هنايا نوتخ بالنسبة للمفرد سواء فيمينا ولا ماسكولين يعني ماشي مشكل تنستعملو نوتخ. بالنسبة للبلوريال تنستعمل نو. كذلك نمر دابا الفو. فو أنتم، يعني إذا كان مالك الشيء أنتم بين قوسين أنتم، يعني بالنسبة لو فيمينا أو لو ماسكولين تنستعمل فوتخ، فوتخ ميزون، منزلكم، منزلكم. بالنسبة لو بلوريال فو، فو ليفر، يعني هنايا ليفر الكتب عندي في الجمع درت فو ليفر كتبكم. يعني فوتخ فيمينا او في لو ماسكولين في المؤنث والمفرد كذا ما تيتبدلش تنقول فوتخ. كذلك بالنسبة للبلوريال تنستعمل فو، فو. ندوزو دابا الإل و ال، يعني هم أو هن، إل ال. بالنسبة إذا أردت التعبير عن شيء يمتلكه هم أو هن إل ال، بالنسبة لو féminin et لو masculin بالنسبة للمفرد سواء مؤنث féminin سواء مذكر تنستعمل leur. مثال leur voiture، leur voiture يعني سيارتهم أو سيارتهن. بالنسبة للجمع إذا أردت التعبير عن شيء يمتلكه هم أو هن إل و ال في الجمع تنستعمل leur، leur avec S، leur avec S. Exemple leur cahier، يعني leur cahier دفاترهم أو دفاترهن. واحد الملاحظة جد مهمة، devant un nom féminin commençant par une voyelle ou H on écrit mon, ton, son. يعني أمام المؤنث الذي يبتدئ بحرف متحرك يعني فويل أ أو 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 إي و إيكغيك كاينين 6 أو أش أو أمام أش تنكتبو مون طون سون، مون طون سون. مثال هنايا في المؤنث فواتور و أمي بجوج هنايا في المؤنث. بالنسبة لشيء أمتلكه في المؤنث بالنسبة للسيارة أقول ما فواتور سيارتي، تا فواتور سيارتك تمتلكها أنت، سا فواتور سيارته أو سيارتها. يعني هنايا فواتور مبدوءة بكونسون يعني ما عندناش مشكل هنايا. ولكن هنايا أمي، أمي باش مبدوءة الحرف الأول مبدوءة بأ، أ هو حرف متحرك يعني فويل، لذلك غادي نستعمل مون طون سون. يعني القاعدة تتفرض عليا نستعمل مون طون سون أمام حرف متحرك، أمام فويل. مون أمي، طون أمي، سون أمي.